السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنريكم طريقة حذف حساب جيميل من هاتف هونور 6X أو 6X. كل ما علينا هو التوجه إلى أداة الأودينة الإسلامي. بعد ذلك نتوجه إلى هذه الخانة ثم البحث عن كيرين 655. بعد ذلك نقوم بالضغط على ستار كما هو موضح في الشاشة، وكما ترون الهاتف هنا التيست بوينت للهاتف، نقطة بجانب البصمة. بعد ذلك نضغط على ستار ثم نقوم بشبك الهاتف مع الحاسوب ثم عمل تيست بوينت. هنا كما تلاحظون تم التعرف الأداة على الهاتف. ننتظر إلى حين تعرف على البوت لودر لديها وفتحه، ثم عمل FRP أو عمل الريزيت للFRP. ننتظر بعض اللحظات فالعملية تأخذ بعض الوقت. هنا يتم البرنامج يقوم بحذف FRP. ننتظر بضع لحظات. هنا البرنامج يقوم بعمل أو حذف FRP وتمت العملية بنجاح. هنا قال بأن فينيش، تمت العملية بنجاح. نقوم بتشغيل الهاتف بنزع البطارية ثم إعادتها وتشغيل الهاتف كي نرى أن الهاتف تم التخلص من ال FRP. هنا نضغط على ستار ثم next ثم next. بعد ذلك نضغط على skip ثم next ثم reset FRP ثم next ثم OK، وتم فتح الهاتف بنجاح. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ودعمنا بالضغط على الزر لايك.